واليهود يرجعون إلى يهوذا، وحذفت الذال واكتفي بالدال لكثرة الاستعمال، وسموا بهذا الاسم لأنهم هادوا وتابوا. قال تعالى: واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك.